البشر والحيوانات عاشوا دائما جنبا إلى جنب، ولكن بالطبع بعض الحيوانات تعيش أقرب لكثير منا من الحيوانات الأليفة. ولكن هنا بعض الناس الذين عاشوا مع الحيوانات البرية الخطيرة، إما لمعرفة المزيد حولهم أو للمتعة فقط. ماري هذه المرأة القوية قد اتخذت من التمساح كحيوان أليف، وقامت برعاية هذا التمساح والذي يدعى رامبو، والذي يمكث معها منذ 11 سنة وهو بطول 3 أمتار. وجهزت لتمساحها غرفة نوم خاصة به في منزلها، ولكن في مرحلة ما حجمه يصبح أكبر وأكبر، فكانت تقوم بتغيير الحجرة إلى الأوسع والأوسع. ولكن المشكلة عندما يثور هذا التمساح أو يجوع لا نعرف النتيجة. ولقد حصلت ماري على هذا التمساح عندما كان عمره 4 سنوات، وكان طوله يزيد عن 30 سنتيمتر، ورامبو الآن عمره 15 سنة. وطبعا لا يسمح لماري بإخراجه إلى الجمهور دون أن تربط فمه أو تضعه في قفص، وهي أيضا لا تستطيع إحضاره إلى جميع البشر لمشاهدته، ولكن لا يزال مسموح لها الحفاظ على التمساح. سفيتلانا ويوري هما زوجين من روسيا لديهما حيوان أليف غير عادي، وهو وزنه 150 كيلوغراما. حصل الزوجان على هذا الدب عندما كان لا يزال شبل يبلغ من العمر 3 أشهر. بعض الصيادين قد وجدوه وحده في الغابة، وقام بشرائه من الصيادين وقرر أن يسميه ستيبان، وكان ذلك منذ 23 سنة. ونمى الدب وأصبح كبيرا وضخما، وطبعا الدب من آكل اللحوم ومن المفترسات. ولكن على الرغم من هذا، ومن أن الدبة ستيبان تبدو مخيفة إلى حد ما، ولكن أصحابه لا يخافونه لأنه هو ودود وهادئ للغاية تماما، وهو كل يوم يأكل عدة كيلوغرامات من الأسماك والخضروات، وبقية الوقت يقضيه في اللعب مع الكرات أو مع صاحبيه. شون أليس أصبح هذا الباحث معروفا بالرجل الذي يعيش مع الذئاب، ففي 2005 قرر أن يعيش لمدة 18 شهرا مع 3 ذئاب، والذين كانت والدته تطرده من المنزل بسببها. وقام بدراسة طباع الذئاب وتدريبها والتعود عليها، فكان بمثابة المعلم لهم، واكتشف الكثير عن الذئاب في سلوكهم ولغتهم وأكلهم، وقد كان يصنع لهم الطعام ويأكل معهم في كثير من الأحيان. وهو لم يسلم من الذئاب، فقد حدثت له ندبة بجانب عينه كما ترون من أثر مداعبته يوما لذئبته الصغيرة. فالحياة مع ذئب ليست سهلة. تيموثي تريدويل. وهذه هي القصة الأليمة للحيوانات البرية على حياة الإنسان. فقد كان تيموثي تريدويل محبا للدببة وعالمها، وقاده ذلك إلى شغف بالبيئة وبصناعة الأفلام الوثائقية التي كان موضوعها الدببة الرمادية في حديقة كتامي الوطنية في ألاسكا. وكان تريدويل يقترب من الدببة ويصور كل التفاعلات معها بكاميرا الفيديو الخاصة به، وأوضحت بعض مقاطع الفيديو لمسه للدببة واللعب مع أشبالها، وقام الكثيرون بتحذيره من مغبة ذلك، ومع ذلك لم يأبه تريدويل للتحذيرات. وفي أكتوبر من عام 2003 تحمس تريدويل وصديقته آمي للتخييم في حديقة كتامي، فلقد كان يعلم أن شهر أكتوبر هو الشهر الذي يقوم فيه الدببة بتخزين الطعام للشتاء، مما يزيد من عدوانهم ووحشيتهم ورغبتهم في جلب المزيد من الطعام. وبعد ظهر 5 من أكتوبر سجل تريدويل وصديقته دخولهم الحديقة عبر هاتف يعمل بالأقمار الصناعية، وبعد 24 ساعة فقط تم اكتشاف مكانه، ووجد ممزقا هو وصديقته بمنتهى البشاعة. وتم اكتشاف رفات تريدويل وآمي صديقته من قبل طيار التقط صورهم. عندما لاحظ الطيار أن الدببة تتحرك في المنطقة بطريقة غريبة وكأنها تدافع عن فريستها، سارع الطيار إلى تنبيه حراس الحديقة الذين وصلوا وقاموا بتفتيش المنطقة، ووجدوا بقايا الجثتين، حيث تم انتشال رأس تريدويل المتمزق وجزء من عموده الفقري، كما تم العثور على بقايا آمي صديقته مدفونة جزئيا تحت كومة من الأغصان بجانب نفس المكان. جيم جابلونسكي. كان جيم جابلونسكي في عام 2011 مؤسس محطة الإنقاذ للحيوانات، وقام بقضاء شهرا مع الأسود لجمع التبرعات باللعب مع الأسود، وقد حدثت له بالطبع عدة مرات من الخدوش والإصابات من الأسود، فلقد مزقت الأسود ملابسه، ولكن في نهاية المطاف كان يستحق كل هذا العناء، لأنه كان يتلقى ما مجموعه $75,000 من التبرعات، وهذا ما كان يجعله يقوم بهذه الأفعال الخطيرة لمدة 1.5 عام. يمكنك أن تتخيل كيف عاشها مع الحيوانات البرية من الأسود، فعالم الحيوان خطير وليس أي أحد يجرؤ على اقتحامه، غير أن هناك من حاول لمس الخط الفاصل بين الإنسان والحيوان.
وانتهى به المطاف قتيلا تحكى قصته للتحذير من نفس النهاية المؤلمة. فهذا روي هورن الذي نهشه النمر الأبيض على خشبة المسرح، وبرونو زيندر الذي تجمد حتى الموت بينما كان يعيش بين طيور البطريق في أنتاركتيكا، وستيف أيروين الذي قتلته سمكة صغيرة بينما كان يصور فيلما وثائقيا عنها. شكرا للمشاهدة أعزائي المشاهدين، ونرجو دعم قناتنا بالاشتراك وتدوين ملاحظاتكم في التعليقات، فنحن في انتظار ملاحظاتكم لتطوير القناة وإنشاء المزيد من هذه الفيديوهات.